شيخت في الدور هذيك علاش. بابا ما حبسوش، بابا ما حبسوش، ما حبسوش، ما تعملش. بعدين البوليسيه قاعدين على اليمين. انا نحبسوه هاي. C'est bon، خذ خذ. لازم خزر لك. خذ خذ خذ، اسكت على روحك، اسكت على روحك، اسكت على روحك. خذ خذ. شد يا ودي. احبس في السوق انت. يا ودي شد هنا، انت شد هنا، شد هنا. انا هز مشى. امشي هبط الكاميرا، هبط الكاميرا. بعد ما شفنا كل شيء، خلينا نشوفوا بالضبط اكثر تفاصيل عن العملية كيفاش تمت وكيفاش في النقطة الحدوديه الامنية كيفاش تعدت الكاميون هذه وين ماشيه. اي معي علي. اسمعني اسمعني، خلينا نطلع معاهم للسبيط لو نعرف. باهي، لحظة برك، لحظة برك، لحظة برك. الله يعينك. الله يعيشك اخوي. تعديت النقطة الحدوديه الاولى الامنيه. هاي تعديت هاي. ولكن ريناك ما ديت حاجه. مديت 5000. بدي كان ما عطيتش 5000 مباصي يدخلوا. معناه انت تو سامحني علي بربي وصل تصور هذايا مازوت هكا ولا؟ معناها لو كان جاء سلاح كان ينجم يتعدى ب 5000 فرنك. 5000 مديت له 350 فرنك هزها، تونس بيعها ب 350 فرنك. تونس بيعها ب 350 فرنك، تونس نبكي عليها بالدموع. بلاش سامحني انت قبيلي تو قبل ما تتعداو النقطة الحدودية كنا تحاورنا معاك ووريتنا بو خمسة، يعني كأنك مصرفهم وحذرهم. حذرهم ها هما نجبدهم. ماذا بينا؟ حذرهم، محضر كل شيء، ها هم، ها صور، ها صور، ها هم محضرهم هذوم كل الدوريات هذوم، فهمت؟ ها هم كل الدوريات، ما نعطيش هذوما يدخلوا لي سلعتي ويدخلوا لي كرهبتي، خلص 5 ملايين، ما عنديش 5 ملايين منين تنجيبه؟ فهمت؟ هذوم كل الدوريات اللي هو الفياج هذا واش فيه؟ في 65 دينار. انت تخدم ال contre، لكن قلت لي حاجة اثرت فيا بصراحة وانا مصر انك تعاودها. قلت لي انا غيظتني تونس، وحسيت دموعك هبطت قبيلي. نبكي على تونس، نبكي عليها، تونس يبيعوها ب 350 فرنك، دورية عطيتها 350 فرنك. اي نقول لا مش معبي مازوت، معبي زطله ولا معبي سلاح، يبيعها ب 350 فرنك. ها انك تخدم في ال contre تقول الكلام هذايا. نقولوا عدوني، فهمت للناس الكل. قبل ما نكمل معاك سامحني، قبل ما نكمل معاك نقول عليه بالحق هذايا الشعور المواطنة بالحق وشعور الانتماء للوطن بالحق. انا الراي عليه انه يعني ما نعرفش كلام معبر ولقطه معبرة. انت قبيلي سامحني قلت لي اكثر من هكا، وباش نستاذنك اني نقول لك الكلام هذايا. قلت لي قبيلي ماذا بيا تجي نهار وتصور واحنا وين نسكن وين الحدود. شنو هي المنطقة الساعة اللي قلت لي عليها؟ ام علي، ام علي، ام علي. قلت لي ناس عندنا سلاح كلها مسلحة، كلها مسلحة، ما ثمش مش ام علي بركة، فريانه كلها مسلحة، تلابتي كلها مسلحة، ما تلقاش عندكم سلاح. ما تلقاش المقرون، تلقى المكحله، ما تلقاش المكحله تلقى الكلاشنكوف. الناس كلها عندها سلاح. ومنين يجيكم هذا؟ منين يجينا يا اخي؟ يجينا مثلا من ليبيا، من ليبيا جونا من الارهاب اللي قتلوا الحرس، هاو قال لك اللي هو قتلوا جلاسي. انت تعرفوا جلاسي؟ صاحبي خدم معنا اصلا، لا جودان صاحبي اصلا.